وين يا مهوين؟ إيه وين يعني؟ رايح على القهوة اعمل لي برتية طاولة مع الشباب. ايه ما في روحة. ايه ليه؟ اوعى تكوني هالكم مسلسل اللي عم تشوفيهم، على هالكم فيلم، على شوية تركي ضربوا لك مخك وبدك تعمليهم معي، اوعك ها؟ لا أنا عم طبق ولا عم شوف مسلسلات، طلع من البيت ما في. ولك شو هالحيوانة عند هالمسا؟ شو هالحيوانة؟ طالع يعني طالع. اغراض قد ما بدك، طلع من البيت ما في. ولك يا بنت الحلال، استهدي بالرحمن، استهدي بالرحمن مشانه لله، بلا ما يلعب الشيطان بعبي هلا وتطلع معي. بتنطقها ولا بتبلعها، طلع من البيت ما في. عم اقول لك بدي اطلع يعني بدي اطلع. وصلت لهون ها؟ للوزاتي وصلت. ايه ما في طلعة. رح اطلع يعني رح اطلع، مثل مو سمعاني. فشرت. ولك انا عم تقولي لي فشرت يا سعاد؟ انا فشرت؟ ولك يا حسافة على هالزمن، يا حسافة على هالزمن. هلا اذا نطقت للكلمة انا بدك تندمي طول حياتك، طول حياتك لتندمي عليها، ورح اقولها وانا مرتاح وضميري مطمن كمان. لك مو اذا طلقتني ولا حتى اذا قوصتني، طلعة من البيت ما في، بلط البحر، دهان السما، اعلى ما بخيلك اركبه، طلعة من البيت ما في يعني ما في. سوسو حبيبة قلبي يا أمورتي انتي، يعني بهون عليكي رفقاتي يقولوا عني تشتوش وبخاف من مرته وعم يسمع كلامها، انتي بترضيها علي؟ ما في روحة. حسبي الله ونعم الوكيل، شلون بدي اتعامل مع هالحيط؟ لا باللين اجت ولا بالعصبية اجت، الله يخلصني. اغراض قد ما بدك، طلعة من البيت ما في. الله يوفقك، ببوس ايديك حبابة. طيب حبيبتي، شو جاي على بالك تاكلي؟ لا تستحي قولي. مو جاي على بالي شيء، عندي بسكوت وعندي شوكولا وعندي حلاوة الجبن وعندي بلضمينة وما بدي شيء، يسلموا ايديك. طيب حبيبتي، يعني بزماناته رب العالمين أدخل امرأة النار، بتعرفي ليش؟ بسبب هرة، لا هي أطعمتها ولا تركتها تأكل من خشاش الأرض، فما بالك إنسان بريء مثلي بدك تحبسيه؟ استغفر الله العظيم، والله معك حق، الله يلعنك يا شيطان. يعني روح؟ لا ما في روح. صرصور.